الفنان كاظم الساهر، احب اسمع له من وانا صغير. ارتبطت فترة المراهقة عندي بفنانين معينين، كاظم الساهر، عبد الكريم عبد القادر، وطلال مداح الله يرحمه ويغفر له. فهذول الناس يعني اللي انا الحين وانا اكلمكم هم في بالي. فابي شيء غير عبرت الشط حق كاظم الساهر، وانا اتمنى من كل واحد يهاجم او حاول ان ينتقد الاستاذ كاظم الساهر ان يراجع حساباته 1000 مرة، لان هذا ثروة فنية للعراق العظيم. واتصور ان انتم بالنسبة لي تشوفون كاظم الساهر كمدرسه بالنسبة لكم، والاف منكم مؤلفه بل بالملايين يتمنون يوصلون مواصيله. اكيد طبعا. فاحنا نوجه له تحية ان شاء الله، وان شاء الله نشوفه موجود بالعراق ويلف المحافظات كلها. ان شاء الله. هو حبه كبير لبلاده، ما في نقاش ولا حد يساوم الثاني على يزايد على الوطنية.